പദവാർഷിക പരീക്ഷ എട്ടാം ക്ലാസ്സിലെ താരിഖ് ഒന്ന് വഫക്ക് ഒന്ന് കാലൻ നജാഷിയു ഖല്ലു സബീലഹും രണ്ട് കാലൻ നബിയു സാഹു അലഹി വസ്ല്ലം ഊമൂലി സയ്യദിക്കും مونا عاش بن مسعود رضي الله عنه إلى خلافة عثمان رضي الله عنه نالي قال سعد بن معاذ رضي الله عنه لك أنك تريدنا يا رسول الله أنجي حمزة رضي الله عنه سيد الشهداء أري قال أبو جهل دعو أبا عمارة لنا نمبر تميم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم قال بنو إسرائيل لموسى عليه الصلاة والسلام فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا ها هنا قاعدون موني. هذا سر ما لحقت فالأذن بالأذن والرأس زائد نالي لقد رأيت جعفرا في الجنة له جناحان ملرجان بالدماء مونا نمبر عجيب أرسلت قريش رجلين إلى النجاشي من هما؟ أُترم عمرو بن العاص عمارة بن الوليد لند كان جعفر رضي الله عنه أسن من علي رضي الله عنه بكم سنتين. أترم عشرة سنة؟ أُترم عشر سنة. مونا كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قاليا بالكوفة متى ترم صدرا من خلافة عثمان رضي الله عنه نالي كم عدد من شهد من الملائكة حين وفاة سعد ترم سبعون ألفا أنجي الصحابي من هو اترم الصحابي من اجتمع مؤمنا بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم اجتمعا متعارفا ببدنه ولو لحظة ومات على الإيمان ار حامل لباء الانصار يوم بدر من هو مترم سعد بن معاذ رضي الله عنه نال نمبر سن حمزه رضي الله عنه أترم ثمان وخمسون حكم سعد بن معاذ رضي الله عنه في بني قريظه بقاتل الرجال وسبي النساء والزراري مونا نمبر مدفنو ابن مسعود رضي الله عنه في جنة البقيع نالي سن جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه تسع وثلاثون سنة ترجم پر ഉത്തരംഹുവിന്റെ ഒഫാത്തിൻ്റെ സമയത്ത് ആർഷു വിറച്ചു ആകാശങ്ങളുടെ വാതിൽ തുറക്കപ്പെട്ടു ആറ് കമ്മിൽ പൂർത്തിയാക്കാം ഒന്ന് أسد الله هو حمزة عم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخوه من الرلاعة أرلاعتهما ثويبة الأسلمية وهو أسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم بسنتين.